السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح نهضروا على لو دوسي كونسيرنون لا فيزا ديتود ان فرانس. دونك في هاد لا فيديو راح نعطيكم لو دوسي شغل لو دوسي جينيرال ستادير اللي راه في لو سيت تاع كونسولا دو فرانس ان الجيري، بلوس راح نزيد لكم شغل باغ اكزومبل لو كوتي ايبرجمون و كوتي غارون. راح نعطيكم 3 دوسي، كاين دوسي تاعي، دوسي تاع وزوج تاع لي دوسي تاع مي زامي. هادو اللي ديجا كان عندهم ديزاكسبتاسيون في الفيزا. دونك راح نعطيكم شغل واش داروا هما اللي عنده اون سيتياسيون بروش الواحد فينا حنا ثلاثه باغ اكزومبل يقدر يدير كيفنا. سينو تقدروا تشوفوا في لو سيت ديريكتومون. دونك نخلي لكم لو لين تاع لو سيت في لا ديسكريبسيون باش تزيدوا تشوفوا بيان. بالك كاين حاجه ما كاين حاجه سيتياسيون ديفيرونت علينا، ستادير هنا كاين مونسيوني لكم واش تقدروا تزيدوا. دونك الحوايج الاولى اللي بيان سور كومان بين كاع صدري كاع خاص يجيبوهم، كاين لو باسبور بيان سور، وكاين ديروا فوتوكوبي تاع لي 5 بروميي باج. كاين لي 5 بروميي باج تاع الباسبور كاع ديرهم فوتوكوبي، صدير وين هما كاين كاشي ولا المهم كاع ديروهم. بلوس الا باغ اكزومبل فاتت زعما عندكم اللي موالفين فواياجي بزاف ايتو، زعما باغ اكزومبل عنده لي 5 بروميي باج، عاود ابري لي 5 بروميي باج عنده دوطر فيزا، عنده دوطر كاشي تاع اونتري سورتي ولا هادو تاني يزيدهم. مي الا كانوا خاويين بلوس كو 5 خاويين يخليهم سي با لا بين. مي الا كان فيهم كاشي فيهم فيزا ولا يزيدهم. دونك هادي قلنا الباسبور وفوتوكوبي تاع لي 5 بروميي باج بلوس الفيزا ولا لي كاشي. ابري كاين لاكور بريالابل. لاكور بريالابل سي لا بري انسكريبسيون، ستادير المومون اللي راح تعجبكم يونيفرسيتي وتفاليديوها، راح يوصلكم في لابواط باستيل، يوصلكم واحد بي دي اف يقول لكم باللي هاد اليونيفرسيتي اكسبتاتكم. هنا هاد الورقه فيها باللي نتوما راكم اكسبتي في هاد اليونيفرسيتي وراكم درتو اون بري انسكريبسيون اون لين. ستادير هاديك تجيبو تامبريميوها، ديروا 2 ولا 3 كوبي. هنا في لو سيت دايرين اون سول كوبي، مي جو بونس تحتاجو 2 ولا 3. دونك ديروا 2 ولا 3 تاع لي كوبي، خليهم عندكم نواري بلون، سي با لا بان ديروهم اون كولور، ديجا ما فيهمش بزاف لي كولور. اون بلوس كاين لو ميساج تاع فان دو بروسيدور. المومون اللي راح تفاليديو لو شوا تاعكم راح يوصلكم ان ايميل في لابواط تاعكم، كيما كي تفاليديو لابواط تفاليديو كي لونتروتيان يتفاليدا ايتو، يوصلكم ان ايميل. دونك هاد الايميل ديجا تاني يقدر يرفد يدي تاخذ دو طون دي فوا، قادر يوصلكم 24 اور، قادر يوصلكم 48 اور، قادر يفد سمانه، باسكو كاين اللي كان يطول لهم. دونك نوزانكيتي با، استناو ويوصل ان شاء الله. ستادير جيست يرفد ان بو دو طون كي تكون كاين لا شارج وكاع. دونك هذا راح يوصلكم ان ايميل ما فيه لا هذه تجي نقولها لكم، ما فيهش بي دي اف ولا يوصل ايميل كاتبين فيه بلي البروسيدور تاعكم كملت. واش ديروا في الايميل تما؟ ديروا امبريمي الايميل. كي تامبريميوه راح يخرج سو فورم دان بي دي اف، هذاك تامبريموه على 2 ولا 3 كوبي تاني وتديوها معاكم. وكاين الفورمولار تاع الفيزا، هذا صحاب بيان سور، هذا في لو سيت تصيبوه هو الاول. دوك نخلي لكم لو لين، هو الاول في لو دوسي داير لكم ميم كيش تدخلوا باش داير لكم اللين كي تعصر فيه يوريك وين تعمر الدوسي وكاع. وكاين ثاني نسيتها المومون اللي راح تجيو ترفدو رونديفو بور ديبوزي دوسي تاع الفيزا، راح يعطيوكم واحد 48 اور يعطيكم 48 اور باش تخلصوا واحد لي تاكس. جو بونس 200,000 2000 دينار ولا 4000 دينار ما عقلت، تمشي تخلصوها في لابوست. يعني عندكم 24 ستادير كي راح تخلصها راح تكونفيرمي الرونديفو تاعك، وما تخلصهاش الرونديفو ما يتكونفيرماش وما راح يفوت الدوسي تاعكم. دونك هادي عندكم 48 اور باش تخلصوها. كي تخلصوها تاني يجيكم واحد الورقه بلي لونتروتيان فاليدي وبلي خلصتو، هادي تاني تجيبوها معاكم. وتاني كاين حاجه اخرى تاني، كاين المومون اللي جيتو تفاليديو لابواط، جيتو ديرو ديبو دوسي، خلصتو واحد 9000 دينار، هذيك عطاكم واحد الروسي دو بايمون. هذيك الورقه اللي جبتوها هذيك اللي خلصتو اللي وصلتكم في لابواط، هذيك ثاني تامبريميوها، باسكو بهذيك الورقه راح كي تجيو تخلصوا لي فري تاع الفيزا راح تجي ناقصه، ينقصوا هذيك 9000 ولا ينقصوا واحد الدراهم كي تكون عندكم هذيك الورقه. صافي ما تكونش عندكم ديك الورقه تاع باللي خلصتوا لي ديمارش ديجا، باللي خلصتوا واحد لي فري في لي ديمارش، راح لي فري تاع الفيزا راح يزيدوا شويه. دونك الفو ميو نتوما بيس خلصتوا هذيك لا صوم،
تجيبوا معاكم هذيك الورقه باش تربحوا دراهم. اون فيت مش عارف شحال تربحوا 4000 دينار ولا بلوس، ليسونسيال راح تربحوا دراهم. دونك هذيك تجيبوها معاكم. وكاين لي فري تاع الفيزا مانيش عارف دابري العام اللي فات كانت مليون وشي، سا ديبون هاد العام تزيد. دوك المومون اللي راح تفاليديو المومون اللي راح تامروا فورمولير ترفدوها رونديفو بور الفيزا راح يعطيكم هاد لي زانفو. دونك وكاين تاني هذيك واحد الورقه دوك تشوفوها في لو سيت كاتبينها انتريبسيون دو كورسوس. هذه المومون اللي واحد يكون ام 1 ويبوستولي ام 2، واحد يكون ال 1 بوستولا ال 2، ستادير ما ديغراديش لاني، تختار توجور اني سوبيريور على اللي راك فيها. هنا في هذا لو كا راح يدومونديو لك بالجوستيفيكاتيف تاع بلي هذا العام قريت، سوا ماشي سوا سي تجيب، خاص تجيب ريلوفي دو نوت، ريلوفي دو نوت تاع لاني اون كور، ستادير المومون اللي راح تجي ديبوزي الفيزا في جوان ولا جويي ولا، خاص يكون عندك ريلوفي دو نوت تاع لاني اون كور. جو بونس با هما يحوسوا خاصك تكون فاليديت لاني ابار الا كان لونيفرسيتي المومون اللي اكسبتاتك، خاطر دي فوا كي اكسبتيو يقولوا يدومونديو لك جوستيفيكي، يقولوا لك بلي اكسبتيو بصح ا كونديسيون خاصك تكون فاليدي لاني. الا كان في هذا لو كا الا خداك لاني تكون فاليدي ولا في لو فيتنون تكون عندك بلي راك فاليدي. سينو لا ما كانش لونيفرسيتي لا ما دومونداش هادشي، يدوموندو لك غير ريلوفي، ستادير كنت تقرا، هذا ما كان. هادي بور اللي كانوا ام 1 وداروا ام 2 ال 3 داروا ام 1 اللي ما ديغراداوش لاني. مي اللي ديغراداو ما يحوسوش على هادي، اللي ديغرادا اللي كان ال 3 ودار بوستول ال 3 ولا ما يحتاجش هاد الورقه. دونك كاين هذا لو دوسي جينيرال، هذا نورمال هذا هو في لو سيت، هذا هو لو دوسي جينيرال تاع ماشي جينيرال، هذا اللي اي واحد راح يدير الديمارش، اي واحد راح يدير الدوسي تاع الفيزا، هذا كاع الناس خصها ديرها. يبقى ليبرجمون ويبقى لو غارون، هادو زوج هما امبورطون باسكو الصوالح الاولى اللي قلتهم الناس كاع عندهم، دونك ماشي هادو اللي راح يبوزيو دي بروبليم راه في ليبرجمون وفي الغارون. دونك كي تجي هنايا كاين اللي ما يعرفش يضرب حسابه. دونك انا واش راح ندير، راح نعطيكم كاين هو لو دوسي شغل جينيرال، كاين في لو سيت، واش دوموندي. وانا بصح راح نعطيكم حاجه اللي ما كايناش في لو سيت، راح نقول لكم 3 تيب دو دوسي، كاين دوسي تاعي وزوج تاع لي زامي كيما قلت لكم. هادو انا واش درت هما واش داروا، كل واحد فينا داير حاجه، راح نقول لكم واش داروا. الا كانت السيتياسيون تاعكم قريبه لواحد فينا تقدروا تختاروا ترفدوا الدوسي تاعنا هو وديروا كيفاه، سينو ترفدوا واش تحتاجوا. ابار الا كنتو كاع ديفيرون على هادو كاين في لو سيت شو لا فورم جينيرال ترفدوا منها. دونك دركا راح نبدا بلو دوسي تاعي. بور ليبرجمون انا كانت عندي حاجه سهله بزاف. انا شغل في ديجون اختاريت شفت واحد الفوايي دي جون ترافايور، ستادير الا كاين واحد فيكم باغي يجي لديجون ولا هاد الفوايي يسموه اورباناليز، دونك تقدروا تكونتاكتيوهم الا كان واحد راه جاي لديجون يقدر يشوف تما. دونك هذا اورباناليز عيطنا لهم بار تليفون، هضرت معاهم منا خاصني ايبرجمون، زيدوا لي واحد لي بابي قالوا لي عمرهم، وكي زفتهم قال لي دروكا راك في لا ليست داتون، ستادير استنيت جو بونس 15 جور ولا بعثوا لي ليبرجمون انا بعثوها لي جوست ان بابي كاتبين هو يسموها حنا نقولوا اتيستاسيون ليبرجمون ولا هما كيما هنا اون فرونس يقول اتيستاسيون دو دوميسيل. ابار انا هذا واش درت بور ليبرجمون، درت غير هذه الورقه، ما كان ني ايدونتيتي ني والو، ورقه كاتبين فيها لا ريزيدونس اورباناليز لا ديريكتريس راه تقول بلي on va héberger ces personnes à partir du 20 août ولا كاتبين لا دات دونطري تاعي عندهم وصاي سيناتور كاشي سي بون. ما كانش بليس كو سا. انا هذا واش داروا لي في الدوسي تاعي. انا تالمون كنت خفت قلت للناس باسكو في الجروب دوك تشوفوا الناس يبقاو كيما موالفين في الصوالح الاخرين يكتب لنا الورقه من بقى يخوفوا في الشعب. انا هكا كنت ندخل نشوف الناس يهضروا بزاف ومنا دوسي ايبرجمون خصك دير ويدوموندي واحد الصوالح سي كوم سي هما يخدموا في الكونسولا وهما غير الكذب. دونك يفو فير اتونسيون ديجا من هذا الكوتي. ما يليقش واش ما تسمعوا خص ديروا باسكو دوسي كي تخلطوا فيه ديجا راك نتوما راكم تعطيو روحكم ريفيو. هذه نصيحه وكل واحد يدبر راسه. دونك كي تشوفوا الهضره بزاف كي واحد باغ اكزومبل يجي عندك يقول لك خاصك هذه خاصك هذه تجيك بيزار سقسي قال علاش راك دوموندي هادو باش ماشي تجيبوا دوسيات جيبوا دوسي حوايج ما تحتاجهمش كاع هما من بعد يديروا لكم دو ريفي ودوك تشوفوا افيك لو طون تشوفوا باللي كاين واحد الصوالح هما نتوما تحسبوهم راكم
راكو ترونفورسيو الدوسي تاعكم سا او فان كونت راكو تعطيو روحكم دي ريفي. دونك انا بور ليبرجمون هذا واش درت اتيستاسيون ديبرجمون. هذه هي ورقه واحده ما فيها بلوس، ما كانش ورقه كي تقول بديتها لها، هذا ما كان. هذه اتيستاسيون دو دوميسيل. ولا كاين صحاب الكروز ولا يقدروا يشوفوا في الكروز. دو فاصون انا نهضركوا على مون دوسي، دونك صوالح الاخرين ابري نهضروا عليهم. عاود نهضروا على الدوسي تاع الكارون شغل الفينونسمون. انا في افون كاين درت الورقه هذيك لاتيستاسيون كيما كاين اللي يقول لك بوردو، كاين اللي يقول لك اتيستاسيون دو روتري، ولا هذيك تاع 7500. عندي 7500 في الكون. انا دخلت 7500 بعد خرجتها، جبت الروسيو. افون ما نخرجها دومونديت اتيستاسيون دو سولد. هذه صدير يقول لك شحال عندك سولد في الكونت تاعك. هذه درتها من بعد خرجت الدراهم. صدير جبتهم في زوج. هما في لو دوسي جي بونسي دومونديو غير اتيستاسيون دو روتري، ما يدومونديوش دو سولد. انا زدتها. انا المهم اللي درتها كانت غراتويت. جو بونس انا سمعت قال لك ولاو يديروها بالدراهم 2000 دينار ولا de toute façon هذه غاست ا فيريفي باسكو شي با مانيش عارف اسكو سيور هاد الهضره ولا لا. المهم نتوما زيدو حوسوا عليها. ابري كاين مور ليبرجمون مور هذه تاع 7500. انا درت دو كارون. كان عندي كارون اون الجيري وكارون اون فرونس. كاين با اون الجيري وخويا اون فرونس. دونك بور لو دوسي كاين ليدونتيتي. الحاجه الاولى كيما الا كان اون الجيري il vaut mieux ديروا الباسبور، حاجه انترناسيونال. سينون تقدروا ديروا لا كارت مي il vaut mieux ديروا الباسبور. كاين ليدونتيتي، كاين لاتر اكسبليكاتيف تاع ليان دو بارونتي، ستادير ورقه تكتبوا فيها ولا هو يكتب باللي هذا كيش يجيك بوا خوك عمك جدك. ليسونسيال لاتر اكسبليكاتيف. وكاين جوستيفيكاتيف. كاين لاتر اكسبليكاتيف تاع ليان دو بارونتي، وكاين جوستيفيكاتيف. جوستيفيكاتيف ستادير بيان سور سي سيرتيفيكي اخرى فيش فاميليال، باللي هذا فيش فاميليال كاتبين فيها بلي بوا خوك. ومام اللي زعما كان عمك خالك ولا كاين نورمالمون فيش فاميليال تاع كاع لا فامي باش تبين بلي هذا عمك. المهم جوستيفيكاتيف دو ليان دو بارونتي. شوف انت وهذا اللي راح يكون كارون تاعك كي يجيك. ابري كاين لاتيستاسيون دو بريزون شارج. هذه ورقه ايكري. هذه لي زيتاستاسيون كاع راهم عندي ابري نهضروا عليهم. كاين هذه بريزون شارج ورقه يكتب فيها بواك ولا خوك ولا عمك ولا اللي راح يرفدك اون شارج، يكتب فيها بلي جو في بروندر هذا ولدي ولا منا، جو في لو بروندر اون شارج ونخلص لي زيتود تاعها منا لي برجمون. هو يكتب هاد الصوالح. هذه شغل كاينين في الانترنت جوجل وكاع كاينين. وكاين توعيه دوك من بعد نقول لكم عليهم اللي يحتاجهم ولا يكونتاكتيني نبعثهم له. وكاين ثاني فيش دو باي تاع 3 موا. فيش دو باي تاع 3 موا تاع هاد لي كارون 3 موا اللي فاتوا، ستادير ابارتير لو موا اللي رانا فيه و 2 موا اللي قبل. وكاين لو لوفي بونكار تاع 3 موا ثاني، ستادير ثاني الموا اللي رانا فيه و 2 موا من قبل. الا كان عندها غير لو لوفي بونكار تاع كونت دينار يجيب غير دينار كيما انا درت غير دينار سي سي بي. واللي عنده دينار وعارف باللي هذا عنده ثاني لورو وفيه دراهم ثاني يقدر يدير ثاني لورو بونكار تاع لورو، باسكو هادو ملاح يعاونوا في الدوسي. انا هذا هو الكوتي تاع مون بير في الجزائر. هذا هو واش درت دوسي. كاين دوسي تاع خويا اون فرونس سي لا ميم شوز. ليدونتيتي، لاتر اكسبليكاتيف دو ليان دو بارونتي، جوستيفيكاتيف دو ليان دو بارونتي، بريزون شارج. هادو كاع كيف فيش دو باي، رولوفي بونكار كيف. يبقى كاين واحد لو دوسي باسكو دوك تشوفو في لو سيت يكون عندك واحد لا فامي تاعك ولا اون فرونس يدومونديو لك لافي دامبوزيسيون تاعه. صدير كيما حنا عندنا في الجزائر نقولها ليكستري درول شغل تاع لي زامبو اسكو يخلص لي زامبو كاع. هذه ثاني تخرج شغل لافي دامبوزيسيون تاع لاني شغل هما يكتبوا لك ديرني افي دامبوزيسيون. صدير الثاني اللي يكون خرجها يجيبه. انا في لو كا تاعي ما قدرتش نخرج هذه الورقه باسكو سيتي با بوسيبل باش نخرج هذه الورقه. دونك واش كتبت لهم غير اون لاتر اكسبليكاتيف باللي حكيت لهم سيتياسيون باللي هذه من هنا ما نقدرش نخرجها باسكو مازال من ايوا دفعتها. اوليو اللي ندفع الورقه دفعتها اوليو اللي ندفع لافي دامبوزيسيون دفعت هذه اللاتر اكسبليكاتيف باللي ما عنديش. مي نورمال فاتت نورمال ما صرا اوكان بروبليم. ليسونسيال جي جوستيفي باسكو كيما جوستيفي هي اللي يدخلهم الشك لكن جوستيفي سي بون. دونك كان هذا هو لو دوسي تاعي. دركا نهضر لكم على لو دوسي تاع لو برومي امي. سي بور ليبرجمون هو دار هو كان il était hébergé par quelqu'un
كيما نقولوا ان بارتيكولي ستادير واحد اون فرونس هو الجيريان مي ناسيوناليتي فرونسيز، هذا هو دار له، هو اللي دار له ايبرجمون، دار له ايبرجمون فاصون هنا راه مونسيوني باللي دار له ايبرجمون في ان سيت اوفيسيال ديبرجمون. انا ما نعرفهاش مي جو بونس لي فرونسي كاع يعرفوا، اللي عندك اللي عنده لا فامي في فرنسا ولا باغي يدير ايبرجمون يكون يعرف هذا لو سيت. هذا لو سيت اوفيسيال ديبرجمون ستادير يدير له ورقه باللي راح ايبرجيه. وثاني يدومونديو لو دي اف، يعني كيما حنا نسميوها فاكتور تاع الضو تاعنا هنا تاع فرنسا، يدومونديو له هادي باسبور فرونسي ولا ليدونتيتي تيتر سيجور ولا فرونسي بلوس ديكلاراسيون سور لونور ديبرجمون، ورقه باللي ديكلاري باللي راح يبرجي، صدري حاجه مكتوبه. كاين عفايس اوفيسيال وكاين عفايس تقدر تكتبهم انت، الحاجه انت تكسبليكي فيها ولا كيما هذه ديكلاراسيون سور لونور، صدري ديكلاري سور لونور باللي راح يبرجيك. دونك يكتب فيها موا مسيو جو في ايبرجي مسيو دون دوري، يكتب لا دوري او مينيموم خص تكون 6 موا ولا هذه اللي نهضروا عليها. كي واحد اللي يكتب لك حاجه باش يبرجيك يمونسيوني باللي او مينيموم راح يبرجيك 6 موا ولا بلوس، باسكو ما راهش يقول لهم يبرجيك بور 15 جور ولا هذه ما نهضروش عليها باش ما يكونش عندكم مشكل في لي دوسي. كاين ثاني بور لو ثاني نورمال كاين راح يدوموندي لكم واحد العفسه يقولها لو باي لوكاتيف. هذا لو باي لوكاتيف شغل كيما حنا بالدارجه نقولها البلون تاع الدار. هذا فيه مونسيوني فيه شحال لا سيرفاس تاع لا ميزون، شحال فيها شومبر وكاع. دونك هذه علاش باش يفيريفيو، ماشي باغ اكزومبل واحد عنده دار فيها 9 متر كاري يقول لك راح نيبرجي واحد، باسكو هما كشي كالكول يقول لك بور شاك بيرسون في اون ميزون chaque personne besoin de 9 mètres carrés. c'est-à-dire الا كان هذا عايش وحده عندها 18 متر كاري يقدر يبرجي قال نف ليا ونف ليه اكزومبل. ماشي واحد عنده 9 متر كاري يقول لهم ابرجي انا، ولا واحد عنده ابارتمون وعنده ولاده وكاع يقول لهم زيد ابرجي. هي سي فري تقدر ديرها غير ورقه، بصح هما يكالكوليو يلفون كالكولي يقول لك هذا كيشي ماشي عند واحد دار صغيره كيش غادي يعيش معاه. دونك هادو ثاني يشوف عليها يدومونديو هذا البي لوكاتيف باش يشوفوا الدار شحال فيها سيرفاس شحال فيها من دونك هذه ثاني يدومونديوها. سي سا بور ليبرجمون. وفي الكارون هو حتى هو دار 7500. هو كنت عنده في البدر، مام انا كان عندي في لا بنك بدر ليسونسيال مي بو امبورط، المهم اون بنك دير فيها 7500 بعث له ديريها. دونك هذا واش دار هو، حتى هو دار اتيستاسيون دو روتري، دار اتيستاسيون دو سولد. فوالا كاين حاجه زيد باش نقولها باسكو ما في لو دوسي تاعي انا درتها. كاين واحد اتيستاسيون سور لونور تاع هاد لا 7500، ستادير دوك ثاني راه عندي هذه من بعد ثاني اللي تحتاجوها نبعثها لكم. هذه واش فيها اتيستي سور لونور باللي اون فوا اون فرونس راح تدخل هاد 7500 في ان كونت بونكير فرونسي. ستادير كي تجي هنا اون فرونس خاص كري ان كونت فرونسي وتدخل فيه هاد لا 7500. هذه ثاني سي اوبليغاتوار تزيدوها في الدوسي فاصون غير ورقات مكتوبه باللي ولا هذه كاينه ثاني في جوجل، كاين بارتو. سينون كونتاكتوني نبعثها لكم. كاين هو واش دار ثاني، دار لاتر اكسبليكاتيف تاع 7500 من جابهم. يعني هاد 7500 شكون مدها له ولا هذه دار لاتر اكسبليكاتيف كتب فيها شكون ولا المهم جو سي با، المهم كتب فيها شكون اللي مد لها هاد 7500. هذه ثاني بور لو كارون هو كان عنده بور لو كارون كان عنده 3 كارون، زوج اون الجيري وواحد اون فرونس. نبداو اون فرونس. اون فرونس كان عند لونكل تاعه سي عما كان هو كان اون فرونس. بور لو دوسي دار له بريسك كاين عفايس الولا باينين، كاين ليدونتيتي كتب له ليدونتيتي عطاه تيتر سيجور تاعه تيتر سيجور لا كارت ديدونتيتي فرونسيز. كاين فيش دو باي تاع 3 موا داري 3 موا ستادير ابارتير دو موا اون كور، و ريليفي بونكير كيف اتيستاسيون سور لونور باللي راح يبدا اون شارج، و دوكيمون تاع ليان بارونتي جوستيفيكاتيف وكاع، و لاتر اكسبليكاتيف تاع ليان بارونتي باسكو قلت لكم توجور كاين لا لاتر
اللي حنا نكتبوها حنا نكسبليكيو فيها وكاين جوستيفيكاتيف حاجه اوفيسيال سادير فيش فاميليال ولا حاجه كيما هكا و في دامبوزيسيون هذا هو كان الدوسي تاع اون فرونس والدوسي اون الجيري كان باغ اكزومبل لو بير هو كان لو بير و لو غون بير هادو اللي داروا له اللي هادو اللي كانوا غارون تاعه في اون فرونس دونك كاين الباسبور تاع بواه كاين فيش دو باي هو بواه كان يخلص 7 ملايين و 200 سي 72000 دينار دونك 7 ملايين و 200 هذه اللي شحال كان يخلص وريتريتي كان ستادير ريتريتي يخلص 7 ملايين و 200 دار له فيش دو باي تاع 3 موا و ريلوفي تاع كونت بانكير سي سي بي تاع 6 موا باسكو هكا لي ريتريتي يقدروا يخرجوا تاع 6 موا دونك جاب هذا تاع 6 موا هذا ريلوفي بانكير وجاب ثاني ريلوفي بانكير تاع الكونت دورو كان فيه 2200 هذا ثاني جابه باسكو كي كان فيه دراهم الفو ميو يزيدها باش يزيد رونفورسي الدوسي ابري كاين لاتيستاسيون دو روتريت بلوتو لاتيستاسيون دو روتريت و لتر اكسبليكاتيف دو ليان بارونتي صح بيان سور كي اي دوسي فيه غارون خاص دير لتر اكسبليكاتيف بلو جوستيفيكاتيف تاع ليان بارونتي وكاين جوستيفيكاتيف دو دون ستادير هنا ثاني دار اون لتر كتب فيها باللي هو اللي عطاه 7500 ماشي شغل عاونه باش لم هاد 7500 هنا جوستيفيكاتيف دو دون تاع 7500 وي هذه ثاني هو راه داير هذا البوسي تاعه وكاين افيلياسيون داسيورونس تاع هذه خرجوها من لاكناس هذه ثاني في الدوسي هنا كون دخلوا في السيت ثاني دوموندي هذه افيلياسيون مشيو لاكناس دومونديوها يمدوها لكم بور لي ريتريتي ولا ميم الاخرين و pour le deuxième c'est son grand-père ثاني كاين دوسي اللي باين اتيستاسيون هو كان ريتريتي بيان سور كاين اتيستاسيون دو روتريت اكسبليكاتيف ليان بارونتي جوستيفيكاتيف دو ليان بارونتي جوستيفيكاتيف تاع باللي مد 7500 ستادير تعاونوا هو وبواه و لافيلياسيون ثاني وفيش دو باي ثاني كان عند هذا جده يخلص 4 ملايين و 200 سي 42000 دينار هذه فيش دو باي ثاني تاع 3 موا و كونت بانكير ثاني كونت بانكير تاع لورو كان فيه 1200 هذا ثاني جابه دونك هذا لو دوسي هذا هو لو دوسي pour le premier ami concernant le garant et l'hébergement donc نهضروا على le deuxième hébergement le deuxième ami pour l'hébergement c'est le même cas que le premier le même cas اللي قلت لكم في le premier حتى هو دار كيف دوسي غير هو pour le garant كاين لو بير وي لو بير كان عنده لا فيش دو باي تاع 3 موا وي فيش دو باي تاع 3 موا كان مونسيوني فيها بلي يخلص 9 مليون دونك كاين هادي لو دوسي لا بروميير دي شوز هادي بصح كاين ليدونتيتي وكاع ما نهضروش عليهم كاين ليدونتيتي لاتر اكسبليكاتيف ليان بارونتي جوستيفيكاتيف ليان بارونتي هادو توجور حاضرين وكاين هادي فيش دو باي تاع 9 مليون كاين ريلوفي بانكير تاع 3 موا و ريلوفي تاع ريلوفي دو كونت تاع لي كسميوه تاع الكونت بانكير اون اورو كان فيه 2000 و 3000 اورو هذا ثاني زادوه و لافيلياسيون بيان سور تاع لاكناس و لا ليتر دو بريزون شارج توجور هذه كاينه هذا هو كل الدوسي تاعها فوالا فيش دو باي ريلوفي فوالا دونك هذا هو لو دوسي دونك بور لي ديوري انا كي دفعت لو دوسي تاعي فاصون انا دفعت في تي ال اس اورون ستادير شغل حنا ثلاثه في تي ال اس اورون باسكو ديجا كي نجيو نهضروا بين تي ال اس و في اف اس بيان سور كاين ديفيرونس باسكو لا شارج اللي كاين على في اف اس سي بوكو بلوس على تي ال اس عليها يديو الوقت مي بون حنا انا كي دفعت الدوسي ابري 7 جور وجدت الفيزا كي دفعت سمانه قالوا لي سي بون روح تدي الباسبور وكان الحمد لله كانت اكوردي وكاين لي زامي واحد نورمالمون 36 جور 36 هو تي ال اس فاصون قعدت له 36 جور باش هو كان عطاوه روفي في الاول كان عنده مشكل في ليبرجمون
عطاوه ريفيو ابري غير اللي قال ليبرجمون سي بون. قاعد دوزيام شوف كي دار لو كور تاعه ابري 36 جور عطاوه الفيزا. دوزيام امين جو سي با شحال لا دوري مي جو بونس با تكون ديباسات 30 جور. دونك كونسيرنون لي دوسي وي هادو هما. دونك وصلنا لافين تاع هذا الفيديو، ان شاء الله يكونوا هاد لي دوسي عاونوكم. و كونسيرنون لي لاتر تاع بريزون شارج لي لاتر اكسبليكاتيف وكاع راهم عندي هنايا، اللي يحتاجهم ولا تقدروا تكونتاكتوني بار ايميل ولا بار انستغرام ولا وتقولوا لي نزيدهم لكم. وثاني واش بغيت نقول لكم راه كاين في باش نكونوا توجور معكم اون كور، كاين انا وواحد لامي تاعي رانا كريينا واحد لو جروب فيسبوك، نخلي لكم لو لين تاعه في لا ديسكريبسيون. حنا رانا توجور تما، اللي يحتاج حاجه ولا يبوزي لي كيسيون تاعه تما وحنا نسيو ان شاء الله نريبوندي لكم في اقرب وقت. سينون تقدروا تكونتاكتوني سور انستغرام ولا راح نخلي لكم ثاني لو لين تاعه. دونك ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله، واللي عنده كاش كيسيون ولا بيان سور كيما قلت لكم. والسلام عليكم.